السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم غوسيت حتعجبكم بالبزاف، حلوه وعليها الكلام، كاع يحبوها صغير وكبير. نديروها في العياد، في العراس، كيما نقدروا نديروها لكل يوم وكل واحد فينا يموت عليها. جاب لي ربي عرفتوها البقلاوه. اذا حبيتوا تشوفوا كيفاش خدمتها وكيفاش ورقتها ولي زانغريديون كاع اللي خدمتها، ما عليكم غير تبعوني وشوفوا معايا كاع لا فيديو. الا عجبتكم هاد لا فيديو ولا هاد لا غوسيت ديروا لي ان جيم، ابوني سي فو نيت با انكور ابوني. اللي عنده اي طلب ولا اي استفسار يهبط جوست لتحت ويكتبوا لي في لي كومونتير. نجيب المقادير ونعاود نولي. المقادير ديال البقلاوه ديالنا واش نسحقوا 4 كيلات فرينه، كيما نسحق كيله ديال الزبده ولا المارغرين، اون بانسي دو سال ولا رفعه ديال الملح لازم يكون رقيق، ماء وما زهر باش نجمع به لا بات. نجيب ان ريسيبيون فاش نخدم ونعاود نولي لكم. كيما راكم تشوفوا هكذا نبدا ب4 كيلات ديال الفرينه. لحقت للرابعه. كما قلت لكم اقعدوا معايا خطوه بخطوه باش تشوفوا كاع لي زيتاب اللي حنديرهم ولي زاستوس اللي حنديرهم في هاد البقلاوه ديالي. في هاد الكيله الرابعه ما عليا غير نجيب مغرف ونقص لها 2 مغارف ديال الفرينه هكذا، وما عليا هادوك 2 مغارف غير باش نغرمهم بالمايزينا. هذا راح يمد لي الهشاشه ديال لاباط ديالي هكذا، 2 كانوا معمرين. دونك مقبله في لي زانغريديون ما مديت لكمش المايزينا، مي لاستيوس تاع لاباط ديالي هو حنزيد لها شويه مايزينا. قلت لكم 2 مغارف يكفوا. نحيتهم من هادوك 4 كيلات ديال الفرينه وغرمتهم بالمايزينا. قلت لكم انا تاني نسحق شويه ملح، لازم يكون رقيق. علاش رقيق باش ما يقطعليش لاباط ديالي كي نحلها من بعد هكذا. دوك عندي الكيله ديالي ديال الزبده، اللي ما عندوش الزبده يدير لها مارغرين، ونزيد عليها شويه ماء وما زهر. علاش نزيد لها دوكا الماء؟ باش ما ديرليش الحبيبات في الفرينه، باش ما ديرليش لي غرومو هكذا. ندني الماء زهر ديالي ونقعد نزيد في الفرينه، نزيد في الماء سمحوا لي هكذا، ونجمعها حتى وين ترجع لي عجينه. نخلط لها ونزيد لها غير بشويه الماء والماء زهر هكذا. هاد العجينه هايله، حتخرج لكم كروستيونط او ميم طون، حتذوب لكم في الفم باسكو مخدومه بالزبده. كيما زدت لها ثاني لا مايزينا ولا نشا هكذا. مازال نزيد لها شويه ماء، كي نلحقوا هكا مع لافان نزيد لها غير بشويه، دو بريفيرونس طيح لي تو جوست هكذا. من بعد ما تحصلت على القوام وعلى لاباط اللي حبيتها كما راكم تشوفوا، ما تكونش طريه بزاف حتى وين تلصق. دونك elle n'est pas collante comme elle n'est pas trop dure, elle est juste bien pour les. دوك ما عليا غير باش نجيب ان ساشي دو كونجيلاسيون ونجيب
نديرها كويرات هكذا، نسقمها ونخليها تريح لي حوالي نص ساعه. البقلاوه ما نقولكمش واعره، فريمون سهله، وشنو تحكم اليد غير كي نورقوها هكذا. هكذا باش كي نجبدها من بعد تكون سهله. كما قلت لكم نجيب ان ساشي دو كونجيلاسيون ونجيب نحطهم لداخل ونخليهم يريحوا لي ما بين نروح نخدم الحشو ديالي ونوجدو هكذا. للحشو ديالي ولا لا فارس اللي حنخدم بها، انا حنخدم بقلاوه ديال الكاوكاو تاع كل يوم. اللي يحب يخدم باللوز يقدر يخدم باللوز، تقدروا تخدموا بالجوز، تقدروا تخدموا بالبندق ولا بالبيستاش، تقدروا ديروا خليط اللوز كما يقولوا والجوز. انا هنا اليوم خدمت غير بالكاوكاو اللي هي بقلاوه تاع كل يوم. هنا نسحق البقلاوه، نسحق الكاوكاو. السنيوه ديالي تديلي هنايا صغيره، تديلي حوالي 700 غرام، اللي حنزيد عليها جوست 100 غرام ديال السكر اون بودر. كيما نسحق لا كانيل ولا القرفه، قيس 2 مغارف كبار ديال الزبده كون ذوبتها شويه، ماء وما زهر اللي حنجمع به شويه ولا حنرشها بها. هنا كيفاش حنعرف السنيوه ديالي شحال حتديلي من الكاوكاو ولا من اللوز ولا سا ديبون لي ميزور ديالي. انا هنا عليا غير باه نجيب السنيوه ديالي هكذا. هذه هي السنيوه اللي حابه نخدم فيها البقلاوه، ونجيب هذاك الكاوكاو ونوزن بها هكذا. انا هنا يلزم لي نستفها كاع هكذا، لازم ندخل صبعي، لازم يلحق لي حتى الخط هذا الاول. دونك هكذا باش نعرفوا شحال يلزم لي من الكاوكاو. سينو هاد الكاوكاو كنت حمصتو ورحيتو ونحيت لا بارتي الرقيقه، يجي لي سي كو لا بارتي الخشينه شويه. كيما راكم تشوفوا هنا حطيت الكاوكاو ديالي المحمص والمرحي، نزيد عليه 100 غرام ديال السكر، قيس نص كاس. ما نسحقش ندير له بزاف سكر لانه ديجا نزيد عليه العسل من بعد، دونك سي با لا بين نزيدو نعمروه بالعسل. كيما نزيد عليه القرفه، كيما تاني نزيد عليه 2 مغارف ديال الكاوكاو هذاك المرحي اون بودر، لي كاكاوات اون بودر كو جي ديجا مي دو كوتي هكذا. دونك معليا غير نخلط هاد المكونات مع السكر. دوك نجيب الزبده ونزيدها عليه لو بور environ 2 غراند كويير. علاش الزبده حتعاونه لي من بعد باش ما يتلصقوليش الحبيبات ديالي هكذا، حيجيني معسل كاع هذاك الكاوكاو ديالي. او ميم طون هذيك لا بودر اللي درتها ديال الكاوكاو حتعاون لي باش تجمع لي باش ما يطيحوليش هذوك الحبات الكاوكاو. لا فارس ديالي ما حش تولي لي كيما الرمل ما يحكمش بيناتهم. دونك هذوك 2 مغارف ديال الكاوكاو هو اللي حيحكم لي لا فارس ديالي هكذا. من بعد ما خلطت كاع هذوك المكونات والزبده دخلت لي كاع في هذاك الكاوكاو، نجيب نزيد نرشو بالماء والماء زهر.
كما قلت نرشو جوست ان بو هكذا، ما حاش نحطولو بزاف الماء والماء زهر، غير شويه. لازم لافارس ديالي ما تكونش اون بات، ما تكونش عجينه. هكذا غير نشوف لافارس ديالي الي اوميد ولا راهي مشمخه غير شويه، نحبس et je rajoute plus l'eau de fleur d'oranger. نزيد لهاش هذاك المزهر ديالي. دوك نخليها على طرف ونجيب لاباط ديالي ونحلها. من بعد ما خليت هذيك لاباط ريحت لي، دوك نجيبها ونجيب اون ماشين اباط، شويه فرينه، حلال، ونجيب نخدم هاد العجينه ديالي. دوك معليا غير نفرش شويه فرينه، حنا تقدروا تخدموا بشويه فرينه وشويه مايزينا ولا نشا، وتجيبوا تحلوها بالحلال ديالكم هكذا. من بعد ما نحلوها بالحلال نروحو نجوزو ونحلوها بهذيك لا ماشين اباط ديالي هكذا. دوك معليا غير نجيبها في لا ماشين اباط ديالي ونحلها بالخشين كاع يطيب هكذا. دوك نجيب نحطها في الوسطاني، نعاود لها بالوسطاني هكذا. وكيما دوكا نروح نزيد نخدمها بالرقيق كومبليتمون هكذا باش لاباس ديالي تجيني بزاف رقيقه. هكذا نجيب افيك ان شيفون، نمسح لو بلون طرافاي ديالي هكذا افيك ان طورشون. نجيب لو بلا ديالي ونديرلو الزبده جينيروزمون، نديرو لها بالكثره الزبده sur les côtés tenez. هكذا. دوك معايا غير نجيب هذيك لاباط ديالي كما راكم تشوفوا خرجت لي رقيقه بزاف كما راكم تشوفوا يديكم للداخل. دوك انا معليا غير نقطعها ونفرشها في السنيوه هكذا. نجيب ونحطها غير هكذا ونطلعوها على الجوانب. مالينا لازم نسقموها تاني نزيد نكمل نفرش السنيوه ديالي هكذا نسقموها. دوك نجيب هذيك الزبده ونزيد
نطليها بالزبده كما يقولوا. هذه هي الزبده هي اللي حتخلي لنا البقلاوه ديالنا مورقه كمسا بور كال سخا بيان فيتي هكذا. دوك نجيب هاد الخضره درتهم هكذا، لا دوزيام كوش نديرهم نخالفهم هكذا. نجيب لاباط ديالي ونزيد تاني نقطعها كيما نزيد تاني نفرشها هكذا. البقلاوه ماشي واعره، البقلاوه جوست تحكم اليد. انا في الحاله ديالي حندير لها 5 كوش، حندير لها 5 طبقات من التحت، ابخي ندير لها الحشوه، وبين شاك كوش ندير لها الزبده هكذا. وهاد لاباط اللي تقعد لي ديروها على طرف وحطوها داخل ان ساشي. كي نكمل لا غوسيت ديالي نقول لكم واش حديروا بها. نزيد نجيب اون بات اخرى ونزيد نحلها ونكمل لو ريست ديال لي كوش ديالي. هكذا نزيد لا كوش الاخرى ديالي كما قلت لكم. كما تقدروا ديروا 5 كوش، كما تقدروا 6، كما تقدروا ديروا حتى 10. سا ديبون كيفاش حتكون رقيقه لاباط ديالكم. انا هنا نستكفي ب5 ولا ب6 ديال لي كوش هكذا. نجيب هاد الطرف الاخر ديال لاكوش ديالي ونجيب ونحطها ونسكمها على لو بلا ديالي. هكذا نسقموها بيان على الطرف. دوك ما عليا غير نجيب لا فارس ديالي ونعمرها بلا فارس اللي خدمناها. هذه هي لا فارس اللي خدمناها من قبل كيما راكم تشوفوا. دوك نجيب ونحطها كاع لداخل هكذا. هكذا نستفها غير بالعقل. دوك نجيب نزيد نكمل عليها الطبقات ديال لاباط ديالي كما قلت لكم. هادو ما نخليهم على جهه، وكي نكمل نقدر نخدم une autre sorte de pâtisserie ولا دو غاتو اورينتال بهذيك لاباط، ونحطها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. هكذا نحلوها بالحلال. نحلوها بلا خشين en premier, la partie la plus grosse, après moyen.
ابخي نجيبها لهنا. Et je vais la passer avec le plus fin pour la dernière fois. Pareil, on coupe et on va couvrir les cacahuètes ou la farce qu'on a déjà. هكذا. قلت لكم البقلاوه سهله، سي جوست تحكم شويه اليد في الخدمه. باغي نحلها هكذا غير بالعقل. ابخي سي با غراف الا كانت من الطرف فصح حنحوهم الطروف ابخي. ونجبدو لاباط ديالي وما تخافوش تتقطع هكذا. Je rajoute encore 3 ou 4 couches. يعني en tout je vais faire 4 ou 5 couches en haut. ونعاود نولي لكم. Mais on n'oublie pas, entre les couches, on va mettre le beurre généreusement. بكثرة دهنوها بيان وما تخافوش عليها. هذا هو اللي حيورق لنا البقلاوه ديالنا. هكذا نزيد نحلو هكا شويه بيدي. كما قلت لكم سي لا ديرنيير كوش ولا تبقى الاخرى هكذا. كي تزيدوا تجبدوها بيديكم حتكون رقيقه اكثر هكذا. فديبون لي ماشين ديالكم كيفاش يحلو. نزيد نجيب هاديه كما قلت لكم نحلوها بيدينا هكذا. جي با بلي ونزيد نعاود نحطها هنايا ونزيد نجبدها غير بيدي وحتجي بزاف رقيقه وتجي هايله هكذا. نجيب نزيد نحكمها من الطرف الاخر نزيد نفتحها. ما تنساوش هبطوا الطروف ديالكم هكذا. من بعد ما نهبط كاع الطروف ديالي هكذا نجيب مقص ونقطع كاع لي كوتي اللي عندي. مي ما تقطعوهمش على الشح، خلوا لهم شويه لتحت هكذا. قلت لكم هاد لاباط ما ترموهاش. عندي اون اوتر غوسيت ليكم حتستافدوا بهاد لاباط وتجي بزاف بنينه هكذا هكذا. بقاو لي شويه هنايا. دوك انا ما عليا غير هاد لاباط اللي خبيتها من مقبله هكذا نحطها على جهه داخل لو ساشي. نكمل البقلاوه ديالي وهذه نجي نخدمها كوم ان اوتر غاتو.
هكذا دهنوها فريمون بيان. الوجه ديالكم لازم يكون مدهون فريمون بيان بلو بور. دوك معليا غير باش نجيب الموس ونقطعها. نبدا ندير غير لي تراس. نديرهم حوالي قيس 70 ولا 2 دوا، مليحش نديرهم بزاف كبار. هكذا قلت لكم ديروا غير لي تراس او ديبي، من بعد تقدروا تقطعوها حتى لتحت. هكذا شوفوا ديروا لي تراس ديال الحبات ديالكم كيفاش يجوكم، كل واحد كيفاش يحبهم. واحد يحبهم صغار، واحد يحبهم كبار. دوك نجيب ونقطعها حتى لتحت. هذه سي نوبليغاسيون، لازم تقطعوهم حتى لتحت باسكو سينو كي طيب لنا ما عندهاش منين تتنفس الحبه البقلاوه ديالنا. من بعد ما كملتها دوك معليا غير نجيب حبيبات ديال الكاوكاو. جو بريفير نحكم الحبيبات اللي يكونوا طوال ويكونوا شويه بوانتو باش هكذا نقدر ندخلها داخل حبه البقلاوه ديالي. وهذه هي اللي حتحكم لي الحبه البقلاوه وما تفرقليش في الوسط. هكذا ونجوز كاع عليهم بقلاوه شابه سامبل تاع كل يوم. كاين بزاف اللي يقولك البقلاوه واعره، ابدا البقلاوه ماشي واعره، سي جوست تحكم اليد ولازم تعرفوا المقادير ديالها. هذا ما كان، سينو كل واحد قادر يديرها في دارو وياكلها مع العائله ديالو. ما نستناوش غير المناسبات باه نديرو البقلاوه. دونك انا هنا معليا غير باش نسخن لو فور ديالي. جو في البريشوفي à 180 degrés maximum à 200 degrés. après ندخل لو بلاطو ديالي ويطيب لي حوالي نص ساعه. وما كي تلحق حوالي 20 دقيقه حتى لنص ساعه اضربوا طلع عليها. حتعرفوا من الجوانب ديالكم لازم يحيولوا لكم هاد لي كوتي ديالكم، لازم يحيولوا لكم دوري فونسي حتى لو مارون باش تعرفوا الا طابت لكم ولا لا. ابري نشعلوا عليها من الفوق. كيما راكم تشوفوا البقلاوه ديالي كملتها. لو فور ديالي سخنته على 180 درجه كيما قلت لكم. دوك معليا غير باش نحطها داخل لو فور على 180 ماكسيموم على 200 درجه 180 au maximum à 200 degrés. où je surveille la cuisson. لازم tous les côtés, je surveille les côtés. À la fin لازم tous les côtés ils vont devenir marron, ils vont obtenir la couleur marron ou le doré plus foncé, parce que si c'est du doré clair ça veut dire en bas elle n'est pas bien cuite. Donc c'est ça l'astuce pour voir la cuisson البقلاوه ديالنا. sinon من بعد ما طيب نشعلها من الفوق وتزيد تحمر لي الوجه الفوقاني. donc on va allumer la partie supérieure du four pour avoir une couleur plus dorée en haut. من بعد ما نطيبها نعاود نولي لكم كيما قلت لكم هاد العجينه ما ترموهاش، خلوها على جيه. وقت ما يكون عندكم وقت نوري لكم لا غوسيت كيفاش حتخدموا بها. كيما راكم تشوفوا البقلاوه ديالي راهي واجده ما شاء الله. طيبها كان غير بالعقل. كيما قلت لكم لازم الجوانب ديالها يكونوا مارون. ابري شعلوا لها من الفوق هكذا. دوكا من بعد ما طابت لي دوك نجيب العسل. انا قلت لكم خدمت
700 غرام. الا شفيتو مع الديبي قلت لكم خدمت ب 700 غرام ديال الكاوكاو. دوك ما عليا غير نشربها ب 700 غرام ديال العسل. الا خدمتو بكيلو نديرو كيلو عسل هكذا ونشربها. لازم العسل ديالي يكون لي دافي، البقلاوه تاعنا تكون خرجت من الفوق، تكون سخونه هكذا باش تكون سهله باش تشرب. كيما راكم تشوفوا راهي تشرب لنا كاع في العسل. غير هكذا نغطيها كومبليتمون بهذاك العسل. ما تخافوش عليها الا كانت تغطات اونتييرمون باسكو حنخليها وحتزيد تشرب لي. كما قلت لكم هاد البقلاوه ما تنتكلش اليوم، حتنتكل ان شاء الله ابارتير من غدوه، يعني حنخليها داخل السنيوه ما نقطعهاش حتى الغدوه ان شاء الله. لازم نبيتوها ليله كامله داخل العسل. دونك انا ما عليا غير نخليها هكذا على جهه تشرب العسل ديالها في غرضها، وغدوه ان شاء الله نقطعها ونعاود نولي لكم بالنتيجه الاخيره. كيما راكم تشوفوا البقلاوه ديالي بات لي ليله كامله في العسل. اليوم راني قطعتها وحطيتها لكم في طبسي، ان شاء الله تكون عجبتكم. واش نقول لكم، خرجت ما شاء الله معسله على الكيف، مورقه كيما يحب الخاطر. بقلاوه وعليها الكلام، ما عليكم غير تسيوها وترجعوا لي بالخبر. هذه سي جوست بقلاوه بالكاوكاو اللي نقدروا نديروها لكل يوم. كما قلت لكم البقلاوه ماشي واعره، بقلاوه تحكم شويه اليد في التوراق ديالها. هذا ما كان. الا كانوا عندكم لي بون انغريديون مع لي بون استيوس تقدروا تخدموا بقلاوه وعليها الكلام، ما تحشموش بها قدام ضيوفكم. ما عليكم غير ديروا لي ان جيم، ان كومونتير الا عندكم اي طلب، ولا واللي راهو ما راهوش ابوني يابوني. بقاو على خير.